سند للمسلمين. يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام. طول حياتي وفي صلاتي بدعى أصلي وراه. سمعت ابويا وامي بيصلوا عليه، اللهم صل عليه. الله حببني في الايمان، حسسني بالامان واتعلقت بيه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نفسي اشوفك في المنام يا رسول الله، وابكي على كتفك وانام يا حبيب الله، وانول شرف لقى صحبتك وخطي في صفوف امتك واتحامى فيك.